وكده يا حبايبي عملنا مع بعض احلى عدس بطريقه جميله وطريقه بسيطه، يا رب تعجبكم. خشوا الفيديو شوفوه، احلى عدس وقدمنا معاه العيش المفقع الجميل ده. يا رب تعجبكم الاكله الجميله البسيطه دي، جربوها. خشوا الفيديو شوفوا احلى عدس عملناه. السلام عليكم، ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا حبايبي هعمل معاكم النهارده عدس. طبعا الجو برد ومحتاج العدس، فانا جايبه هنا ماسوره هعملها على ماسوره. الماسوره دي مفيده، يعني هي بتدي طعم، انما النخاع ده يا حبايبي مفيد للي عنده الام في العظام زي حالاتي كده. فاجيب الماسوره دي، هي مش رخيصه دلوقتي، بقت ب20 و25 من الجزار، مش مشكله. المهم ان احنا نعمل حاجه فيها مغذيه شويه. اهي زي ما انتم شايفينها كده، هو مكسرها لي وانا نقعتها في ميه وخل وليمون وملح. بقالها اكتر من ساعتين في الميه دي منقوعه. هدلق بقى الميه واحط ميه حلوه. ومعايا هنا بقى مكونات العدس، معايا كوسه ومعايا طماطم ومعايا بصل ومعايا جزر ومعايا قرن فلفل ومعايا توم. وطبعا العدس اول حاجه بس هغسل الماسوره واشطفها كويس واحط لها ميه تغلي ونعملها ان شاء الله مع بعض. انا حبايبي حطيت في الحله ميه نظيفه واولع عليها وهحط فيها بصلايه وكم قطعه جزر كده. دول برضو هبقى اخدهم استفاد بيهم واضربهم في الخلاط بعد ما نعمل الشوربه ونستفاد برضو بيهم في العدس. واحط برضو طماطمايه وحته فلفلايه كده وكم فص ثوم. دي في ميه السلق، مش هننزل عليهم الماسوره الا لما تغلي، علشان خاطر الماسوره اول ما تنزل تقفل المسام بتاعتها، نستفاد بالنخاع ينزل سليم كده حلو ويبقى ليه طعم في الاكل. هنسيبها بقى لما تغلي ونرجع لها تاني. انا حطيت يا حبايبي ميه الماسوره اللي هنسلقها فيها بصل وثوم وطماطم وجزر وقرن فلفل وشويه فلفل اسود وشويه ورق لورا انا بحب افرمه وشويه حبهان برضو مفروم. وفي الحله الثانيه دي بدات احط العدس واحط عليه المكونات بتاعته، البصل والثوم والجزر والكوسه. طبعا زي ما انتم شايفين الكوسه كانت متفرزه، هنزلها معاها كده. قرن الفلفل هعمل عمايله في الشوربه. كده حطينا المكونات بتاعت العدس يا حبايبي، عدس والكوسه والبصل والثوم والطماطم والجزر. هنسيبها بقى تتسلق. وادي هنا الشوربه بدات تغلي، هننزل بقى عليها الماسوره. الاكله دي حلوه يا حبايبي، كتروا منها في الشتاء، حلوه للاعصاب والعظم. هنسيبها بقى لما تتسلق وتنزل النخاع بتاعها يستوي. هي طبعا ما فيهاش لحوم من بره ولا حاجه، مع ان ساعات بشوف ناس جايبين الماسوره فيها من بره اللي هو الهاشش اللي عامل زي الملبن ده. لا دي ما فيهاش، بنضفها اول باول. مش مشكله، احنا مش محتاجين، احنا كل اللي احنا محتاجينه النخاع بس. هسيبها بقى لما تستوي هي والعدس ونرجع لهم تاني. كده يا حبايبي الماسوره استوت زي ما انتم شايفين، بس المرق بتاعها جميل ازاي. هي مش دسمه قوي، يعني مش الماسوره مش كبيره في السن، فالدسمه بتاعتها برضو مش كتيره. وهنا يا حبايبي العدس استوى، هسيبه بقى يبرد واضربه في الكبه او في الخلاط، وبعد كده نعمله شويه شعريه كده ونعمله شوربه عدس ان شاء الله. انا هنا حطيت يا حبايبي شويه شعريه، معلقه سمنه بلدي صغيره وحبه زيت صغيرين جدا. احمر بقى فيهم الشعريه، انا مبحبش الشعريه تبقى كتيره فيها، يعني تبقى يا دوب معقوله. وطبعا العدس انا عملته في الخلاط، بس نحمر الشعريه وننزلها عليه عشان نخلي يا حبايبي
الشعريه ما تبقاش يعني حبه وحبه، لا بنرش عليهم شويه ملح. الملح ده بيخلي الشعريه كلها تبقى لون واحد. اي حاجه عاوز تحمريها، شعريه، لسان عصفور، مكرونه، رش عليها شويه ملح، حتى لو بصل كمان. هتبص تلاقيه ما يكون تخلي كل الحاجه شكل واحد، مفيش واحده حمرا وواحده لسه مش مستوتش. هنحمر بقى الشعريه ونحط عليها العدس كده يا حبايبي. الشعريه اتحمرت، ننزل بقى عليها العدس. طبعا العدس لسه تقيل، انا هخفه بالشوربه زي ما قلت لكم. مش قادر اقول لكم بقى على ريحه العدس مع الكوسه والبصل والثوم، دي ريحه جميله جدا كده بقى يا حبايبي. هتظبطي التقل اللي انت عاوزاها تقيله، عاوزاها خفيفه، براحتك. كل اللي هعمله ان انا هظبط الملح، ويبقى كده خلصنا احلى عدس بشوربه الماسوره، جميله جدا، جربوها. انا بحب السمك كده كده، ولسه الشعريه كمان ما استوتش. لو تقل شويه هخف حبه بشويه شوربه. بصوا يا حبايبي، هو ده اللي طلع من الماسوره، يعني مش كتير زي ما قلت لكم، هي كانت صغيره مش كبيره. هم دول اللي طلعوا منها. هحطهم بقى على العدس كده بعد ما استوى والشعريه استوت. انا ما بقليش يا حبايبي العدس، انا بعمله ني في ني كده، بيبقى جميل جدا وطعم. وكده خلصنا الاكله بتاعتنا يا حبايبي، والى اللقاء في الفيديو قادم ان شاء الله.